ديروا الان تمرين تطبيقي ديال مبرهنة القيم الوسطية. هاد التمرين التطبيقي مأخوذ من المطبوع، كباقي التمارين التطبيقية اللي كندير معكم باش تقدروا تتبعوا من المطبوع ديالكم هادشي اللي كندير. مبرهنة القيم الوسطية كيف ما كنت قلت من قبل في الدرس هي مبرهنة كتمكننا من معرفة واش معادلات f دو x تساوي صفر تستقبل واحد الحل في واحد المجال. إذا نشوفوا التمرين اللي عندنا ونشوفوا كيفاش يمكن لنا نطبقوا مبرهنة القيم الوسطية. بين أن المعادلة كوسينوس x زائد 1 على 2 تساوي x تقبل حلا واحدا في المجال 0 ب على 3. غتقدروا تلاحظوا بأنني درت واحدا بالأحمر والمجال المفتوح درته بالخضر. تعمدت أنني نوضح هاد النقطتين لأنهما في غاية الأهمية في تطبيق مبرهنات القيم الوسطية. أولا الصيغة ديال مبرهنة القيم الوسطية أو في الصيغة ديال مبرهنة القيم الوسطية كنشوفوا معادلة من شكل f دو x تساوي صفر، في حين في التمرين ديالنا عندنا معادلة كوسينوس x زائد 1 على 2 تساوي x. إذا أول خطوة اللي يمكننا نديرو هي نعاودو نصيغو التمرين بواحد الطريقة اللي تبين لنا معادلة من شكل f دو x تساوي صفر. إذا هذه أول مرحلة. وثاني مرحلة غادي نشوفوا شنو هما الشروط اللي خصهم يتحققوا باش نقدروا نطبقوا مبرهنات القيم الوسطية. أولا واش تكونوا متفقين معايا ولا لا إلا كتبت هذا الشيء أو إلا كتبت هاد العبارة كيفما كان x من المجال 0 ب على 3 كوسينوس x زائد 1 على 2 تتساوي x واش كتكافئ ولا لا. العبارة التالية كيفما كان x من المجال 0 ب على 3 كوسينوس x زائد 1 على 2 ناقص x كتساوي 0. ل x دخلتو لداخل ناقص x تساوي 0. بطبيعة الحال متفقين معايا لأنه نفس الشيء. هنا غادي نوضع هذه هي واحد الدالة f دو x. إذا واش متفقين معايا إلا قلت لكم بأن هذا التمرين يمكننا نعاودو نصيغوه بالطريقة التالية. هي خصنا نوليو نبينو بأن المعادلة f دو x كتساوي صفر تقبل حل وحيد في المجال 0 ب على 3. متفقين معايا بطبيعة الحال. إذا لاحظتوا بأنني عاودت صياغة التمرين بحيث لقيت واحد العبارة اللي كتشبه العبارة اللي كاينة في مبرهنة القيم الوسطية، وبالتالي حنا عرفنا وتأكدنا الآن بأنه يمكننا نستعمل مبرهنة القيم الوسطية في حل هذا النوع من الأسئلة. مزيان. دابا الا جيت نطبق مبرهنة القيم الوسطية شنو هما الخطوات أو شنو هما المراحل اللي خصني نتبع باش نقدر نطبق المبرهنة. أولا خاص نسميها ألف اف. الدالة اف خصها تكون متصلة على المجال 0 ب على 3. وهنا نستعمل ستيلو خضر باش ننبهكم بأن في شروط تطبيق مبرهنة القيم الوسطية وفي اتصال الدالة على المجال خص المجال يكون مغلق، لأن في السؤال تيكون المجال مفتوح. بطبيعة الحال عندها سبب غادي نقدر نقول لكم من بعد السبب، ولكن الآن إلا ركزنا غير على شروط استعمال مبرهنة القيم الوسطية فخصكم تردوا البال بأنه في التمرين أو في السؤال تيكون مطلوب منا نعرفوا حل في واحد المجال مفتوح، بينما ملي تنكونوا تنطبقوا شروط مبرهنة القيم الوسطية خصنا نركزوا بأن المجال تيكون مغلق. إذا أول شرط هو الدالة تكون متصلة على المجال المغلق 0 ب على 3. والشرط الثاني غنسميه باء، خاص اف د 0 مضروبة في اف ديال ب على 3 تكون سالبة. هنايا مازال واحد الشرط غادي نزيدوه لأنه مطلوب منا في السؤال ديال التمرين حل وحيد. باش يكون عندنا حل وحيد خص الدالة اف تكون رتيبة قطعا. إذا خصنا نبينو جيم اف دالة رتيبة قطعا على المجال بطبيعة الحال تاعنا المجال مغلق 0 ب على 3. إذا الجواب على التمرين كيرجع في التأكد من الثلاثة ديال الشروط. نبدأ بالتحقق من أول شرط اللي هو اتصال الدالة اف على المجال 0 ب على 3 مغلوق.
الدالة اف دو اكس هي كوسينوس اكس زائد 1 على 2 ناقص اكس لكل اكس ينتمي الى المجال 0 بي على 3. إذا لاحظوا معايا بأن الدالة اف دو اكس هي مجموع دالتين، دالة مثلثية كوسينوس دو اكس ودالة حدودية اللي هي 1 على 2 زائد اكس. كاينة الدالة الأولى، الدالة الثانية عفوا 1 على 2 ناقص اكس. الدالة الكوسينوس والدالة الحدودية هما دوال اعتيادية، وشفنا في الدرس بأن الدوال الاعتيادية دوال متصلة على مجموعة تعريفية، وبالتالي الدالة كوسينوس دو اكس متصلة على ار، والدالة الحدودية 1 على 2 ناقص اكس كذلك متصلة على ار، وتيكونوا كذلك متصلين على أي مجال درنا. إذا غادي نقولوا الدالة كوسينوس اكس متصلة على ار ومتصلة على كل مجال ضمن ار. حنا في الحالة ديالنا ناخذ المجال 0 بي على 3 متصلة على المجال 0 بي على 3. نفس الشيء بالنسبة للدالة الحدودية، غناخذ 1 على 2 واخا نخليها هكا 1 على 2 ناقص اكس متصلة على ار وعلى كل مجال ضمن ار. حنا ناخذو في المجال 0 بي على 3. وكذلك في الدرس كنا شفنا بأنه إذا كانت دالة نسميو هذه مثلا U، ولا كانت عندنا دالة في متصلتين على واحد المجال I، فإن U زائد V متصلة على نفس المجال I. إذا F هي مجموع هاد الدالتين المتصلتين على 0 بي على 3، إذا فهي كذلك متصلة على المجال 0 بي على 3. F مجموع دالتين متصلتين على المجال 0 بي على 3، إذا فهي متصلة على بي على 3. إذا F متصلة على المجال 0 بي على 3. إذا الشرط الأول من مبرهنة القيمة الوسطية محقق بالنسبة للدالة ديالنا F. ندوزو الآن للشرط الثاني. الشرط الثاني هو مسألة حساب، إذا غادي يكون سهل. غنشوفو F صفر شحال تتساوي. F ديال صفر هي الكوسينوس ديال صفر زائد 1 على 2 ناقص صفر. كوسينوس ديال صفر هو 1، إذا 1 زائد 1 على 2 هي 3 على 2. ونشوفو F ديال بي على 3 شحال. F بي على 3 هو الكوسينوس ديال بي على 3 زائد 1 على 2 ناقص بي على 3. كوسينوس ديال بي على 3 هو 1 على 2، 1 على 2 زائد 1 على 2 ناقص بي على 3 هي 1 ناقص بي على 3 اللي هي صغر من الصفر. بي هي 3.14، 3.14 مقسوم على 3 هي 1 زائد 1 وشي حاجة، يعني 1 ناقص بي على 3 غادي تكون سالبة. إذا لاحظنا بأن هذا عدد موجب وهذا عدد سالب، وعدد موجب عدد سالب وهو عدد سالب. إذا نقول هنا لدينا إذا F ديال صفر مضروبة F ديال بي على 3 هي عدد سالب، وبالتالي الشرط الثاني من مبرهنات القيمة الوسطية محقق بالنسبة للدالة F على المجال 0 بي على 3. نشوفوا الآن واش الشرط الثالث محقق باش نقدروا نطبقوا مبرهنة القيمة الوسطية. الشرط الثالث هو أن الدالة F تكون رتيبة قطعا. علاش تكون رتيبة قطعا؟ لأنه في السؤال ديالنا مطلوب لنا حل وحيد. كون ما كانش حل وحيد كان الشرط ما غاديش نقلبوه فيه. إذا ديما تذكروا ملي يكون عندكم أولا ملي يكون مطلوب منكم أنكم تعرفوا واش كاين حل وحيد، خصكم تشوفوا واش الدالة رتيبة قطعا. إذا باش ندرسوا الرتابة ديال الدالة تنحسبوا المشتقة ديال الدالة F لكل إكس ينتمي إلى المجال 0 بي على 3. المشتقة ديال الدالة إكس هي مشتقة الكوسينوس دو إكس. غنكتب الدالة إكس بعدا باش نقدروا نحسبوا المشتقة ديالها. ناخذها هي الدالة إكس لكل إكس ينتمي إلى المجال 0 بي على 3. الدالة إكس تساوي الكوسينوس ديال إكس زائد 1 على 2
ناقص إكس. إذا المشتقة لكل إكس ينتمي إلى المجال صفر بي على 3 اف بريم دو إكس. المشتقة دو كوسينوس هي ناقص سينوس، ناقص سينوس ديال إكس. المشتقة ديال واحد على جوج هي صفر لأن الدالة ثابتة، والمشتقة ديال ناقص إكس هي ناقص واحد. هنا قلت ناقص سينوس دو إكس وهنا ناقص واحد. إذا غادي نشوفو إشارة الدالة ناقص سينوس دو إكس، ناقص سينوس دو إكس ناقص واحد على المجال صفر بي على 3. واخا لكل إكس ينتمي إلى المجال صفر بي على 3. ودابا التقنية اللي غادي ندير هي تعطير هاد العبارة سينوس دو إكس ما بينياش ومياش محصور، محصور ما بين صفر ديال ما بين عفوا سينوس ديال صفر وسينوس ديال بي على 3. السينوس ديال الصفر انا ما قدرنيش المساحه، غادي نحاول نختزل السطور. اذا السينوس ديال الصفر هو صفر، والسينوس ديال بي على 3 هو الجذر ديال 3 على جوج، الجذر ديال 3 على جوج. اذا غادي نضرب هادشي في ناقص واحد، ناقص سينوس دو إكس هي محصورة ما بين ناقص الجذر 3 على جوج وصفر. إلا زدت ناقص واحد هنا، خصني نزيد ناقص واحد هنا وناقص واحد هنا باش نحاول على المتفاوت. هنا نزيد ناقص واحد، غادي تولي محصورة ما بين ناقص واحد، وهنا ناقص واحد ناقص الجذر 3 على جوج، ناقص واحد ناقص الجذر 3 على جوج. إذا كتلاحظوا بأن هذه هي اف بريم دو إكس أصغر من أو تساوي ناقص واحد، إذا أصغر قطعا من الصفر، إذا أصغر قطعا من الصفر. وبالتالي إذا لقينا بأن الدالة المشتقة هي دالة سالبة قطعا بالنسبة للمجال صفر بي على 3، إذا الدالة اف دالة تناقصية قطعا على نفس المجال. إذا اف دالة تناقصية قطعا على المجال صفر بي على 3. وهنا غادي نستخدم عاوتاني المجال مغلوق بستيلو خضر باش تعرفوا بأن الشرط تيتطبق على المجال المغلق صفر بي على 3. إذا دابا عندنا اف دالة متصلة على المجال المغلق صفر بي على 3. عندنا صفر اف دو صفر، اف لي صفر و اف لي بي على 3 أصغر قطعا من الصفر اللي هو الشرط الثاني. وعندنا الشرط الثالث اف دالة تناقصية على قطعا على المجال صفر بي على 3. إذا يمكن لنا نطبقوا مبرهنات القيم الوسطية بالنسبة للدالة الراتبة قطعا، وبالتالي يمكن نستنتجوا النتيجة اللي بغينا نوصلوا ليها. إذا نمسح لنا هذا الشيء هذا وغادي نقول من ألف وباء وجيم نستنتج أنه حسب مبرهنات قيم الوسيطية فإن المعادلة كيف ما صغناها حنايا، يعني اف دي اكس تساوي صفر، فإن معادلة كوسينوس اكس زائد واحد على جوج ناقص اكس تساوي صفر تقبل حل وحيد في المجال هنايا لاحظوا معايا غادي ندير المجال مفتوح في المجال صفر بي على 3. وبالتالي إذا هنا غادي نجاوبوا على السؤال ديال التمرين التطبيقي. وبالتالي المعادلة كوسينوس إكس زائد واحد على جوج تتساوي إكس تقبل حل وحيد في المجال
المفتوح 0 ديال 3. وبالتالي كنكون سالينا التمارين التطبيقية لمبرهنات القيم الوسطية.